موزاييك FM. تبع الموجة. سامي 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 يا سامي. حل اسمع. سامي بربي اعطينا كلمة. سامي فريد وسط اكتظاظ اعلامي. سامي سامي الكل وسام اعلامي الكل. سامي باهي تو خلينا نحكي معاك. يا نوفل يا نوفل هاتوا عندنا. يا سامي déclaration. سامي شوية معاه. اسمعني اسمعني عندكم ما عندكم. الحمد لله على السلامة. خلي احكي لهم. Déclaration. اللي سلم عليه اللي سلم عليه واحدة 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 بشوي بشوي. البس هذيك فيها علم تونس. سامي البس كاسكيت يا سامي. لا ما ترجعش، الشعب معاك. باهي لحظة بالله خليه يحكي شوية مع الوحدة يروح لبناته، بناته يستناو فيه. معناتها أنا عديت العام حبس، الحمد لله الحمد لله خرجت من غير ما تحكم عليه بحتى نهار حبس. الحمد لله. حتى خطية. ونحب نتوجه بالشكر ساعة للزوج محامين نتاعي الأستاذ عبد العزيز السيد وسونيا الدهماني اللي تعذبوا معايا برشا واللي ساندوني الكل. ما نحب نسمي حد على خاطر الليستة طويلة طويلة وعريضه، اما بالاخص انتم الصحفيين والناس الكل معناتها vraiment يرحم والديكم الكل اللي وقفتوا معايا وعاونتوني. شنو تحب تو؟ سامي هذا سراح مؤقت ولا فراج نهائي؟ معناها فراج نهائي. لا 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 مازال نجموا نعاودوا نديروا اخرين هوني معناتها. لا لا قضية البريد. في قضية البريد حطوني في حالة سراح، اما مازالت القضية. سامي فاري سؤال يتبادر الى ذهن الجميع بخلاف النقاط القانونية نتاع القضية وبخلاف معناتها الجانب السياسي نتاع القضية اللي برشا عباد ما يحكوش فيه، est-ce que فما بالرسمي حرب رجال اعمال وراء انه يكون سامي الفاري ضحية في الحبس لمدة عام؟ شو كيفاش؟ انا راني physiquement في forme الحمد لله، وحاجتي بحالة ترميم شوية ونشرب. wait wait لحظة، كلمة تحب تقولها هذا سامي. شكون الميكرو هذا؟ الحمد لله عليك يا كويس. سامي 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 لجنة كنا سامي. فما شكون ما سلمش عليه خليه يسلم عليه بالله. اللي ما سلموش عليه، اللي ما سلموش عليه خليه يسلم عليه. خليه يشد الصف. خليه معك، سامي من فضلك déclaration pour l'AFP, une petite déclaration من فضلك pour l'AFP. Alors عديت من عام حبس، ما تحكم عليه حتى نهار حبس، ما حتى وكا. اش تحب تقول بعد ال expérience هذه؟ ساعة نحب نشكر اللي وقفوا معايا على الاخر، على خاطر ما كنتش نتصور معناتها الناس باش تقف معايا هكا. وتوا j'ai besoin de repos. ان شاء الله ربي معاك عليه. برا برا كمان. عايز allez. يا رفيق.